صورته بالشكل بتاعه ده هو على الاكونت بتاعه في الفيسبوك كان حاطط صورته هو، للاسف مدرس في كليه الاداب، زميل سيادتك في الجامعه والكلام ده كله. يعني انا فين الصوره يا اللي هو ده؟ هو ده الدكتور. شايف الدكتور ده كده اللي هو بيزق ده؟ شوف بيقدر، شوف ادي اللي هو الشورت اهو. شفت استنى، ارجع لي بقى، ارجع لي تاني. تقدر ترجع ولا هتقول على البتاع ده؟ ارجع لي تاني. استنى بقى، ارجع تاني. شوف ايوه ماشي، ده اللي هو شورت. استنى بس، ايه اللي عرفك ان ده اللي هو شورت؟ هم طلعوه من البوكس يعني. شوف بقى داخل، شوف بيعمل ازاي. الالفندي ده بقى اللي هو طرزان ده استاذ، ده اسمه احمد حسين بكر، دكتور للاسف، مدرس بكليه الاداب جامعه القاهره، قسم اللغات الشرقيه اسلامي. دي الصوره بتاعته هنا اهوت في الجامعه، هو حاططها على الاكونت بتاعته. لا دي في الجامعه، دي مش الجامعه، في اي حته بقى مصور نفسه في بتاع ده والكلام ده. ده الاكونت بتاعه هو، الخونه خدت بالك. وده ده هنا صورته، ده هو صورته بقى، هو الراجل بتاع اللغات الشرقيه، وهو بيدرس اللغه الفارسيه، ويبدو له علاقه بايران كويسه يعني، والراجل الحقيقه، ودي يبدو الصوره ليه في ايران، وده الاكونت بتاعه. فهو الصوره دي لما تحطها مع دي انا بس بتكلم الصوره دي عشان البيت ده لازم يتقبض عليه طبعا. وده لازم يعني لما يبقى فيه ده كيف